السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع الصحه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله واحد لا فيديو جديده. عندي واحد لا كوموند فيها 3 كيلو ديال الصابلي. دونك بالنسبه ل 3 كيلو ديال الصابلي غنحتاج 4.5 ديال الزبده، دونك 250 غرام على 125 غرام كتعطيني 3 كيلو ديال الصابلي بالفينيسيون ديالو. انا خدمته الصباح كيف كتشوفوا، ها هو عندي هنايا. دونك هذه هي الكميه اللي غتخدم ليا 3 كيلو ديال الصابلي. غادي ندير فيها كل كيلو غادي ندير فيه 2 شكال، يعني 6 ديال الشكال. بالنسبه ل 3 كيلو عندي هذا المربع هذا كيف كتشوفوا، عندي هذا القلب، عندي هذا الهلال هذا نطبع بهذه الجهه هذه، عندي هذا الاوفال. وبالنسبه للمضوى غادي نخدم به 2 ديال الشكل، غنخدم به هذا وغندير ليه واحد الموتيف ديال الشوكولات، ويعني هذا غنضوبل فيه الشكل، هذا الشكل مضوى غنديرو على مضوبل على 2 مرات. واحد غنخدمو بلا باطا سكر بهادي، يعني لا باطا سكر ديالها هي هادي اللي هنا عندي. واحد غندير ليه موتيف ديال الشوكولات، هي 6 ديال الشكل. دونك غادي نسرح معكم دابا العجينه ان شاء الله، وغنطبع غير حبه حبه باش تشوفوا، وغادي نكمل انا الخدمه. كيف كتشوفوا ملي كنسرح العجين مزيان كندير لها هكذا باش كتساوي، يعني ما يبقاش هذوك مضارجين، هذاك باش ما تبقاش مضارجه العجينه. كدوزو هكذا باش كتولي مقاده، تمشي عندكم نفس السمك. كديروا هكذا بايديكم، بانت لكم شي جهه مازال غليظه شويه نضغطوا عليها هكذا وصافي. دونك اسهل طريقه هي انك ديريهم بين 2 بلاستيكات باش كتجيك ساهله في الخدمه. غادي نخدم معاكم شي حبات وصافي. انا غادي خصني ندير الدقيق في هذا حيت هذا كيلصق. اما انا غادي نخدم كل لاطه غادي ندير فيها 2 شكال، نعمرها ب2 شكال. طبعا هذا القلب مربع باقي ليا، دونك صافي. نوريكم غير السمك ديالو هذا حيت ما غاديش يتلاصق، غير حبه حبه كيف كتشوفوا. هذا هو المضوى. ندير هذا الشكل بالنسبه للمربع. الساطين كيجي على هذا الشكل اوفال. انا قلت لكم مستطيل، هذا اوفال هذا اوفال تجوج عليا. باقي هذا حتى هو ما طبعتش به. عندي القلب هنايا، وغادي ندير هاد على شكل هلال. هادو الناس ندير ليهم الدقيق ملي نبغي نطبع بهم حيت كيلصقوا. هادو كيف كتشوف كيلصقوا، ضروري خصني ندير الدقيق. وغادي ندير لهم كلهم نفس السمك، كلهم غادي نديرهم نفس السمك. هذه غادي نعاودها حيت تقطعت ليا من هنا. دونك غادي ندير الدقيق في الطابع باش نخدم صافي، وغادي نكمل معكم ان شاء الله لا فيديو. هانتوما كيف كتشوفوا معايا بعد ما كملت الطياب ديال الصابلي خليته حتى برد مزيان. عاد استفتو هنا غتلقاو حتى شي شكيلات اخرين ديال الصابلي حيت عندي واحد الطلبيه اخرى حتى هما استفتهم هنايا كيف كتشوفوا. طيبته كامل كيجي على هذا الشكل، يعني كيجي لون واحد وكيجي عبار واحده البنات. القلب ها هو كتشوفوا. هانتوما البنات راه كيجي نفس لافورم، ما كيتقلش هاد الصابلي هذا كيف كتشوفوا. الكميه اللي بقات هي درتها هنايا. كنفرش بابي الومنيوم من تحت، كنفرش بابي الومنيوم من تحت في البواطه، وكندير واحد من الفوق هكذا. اللي بقى عندي هو هذا اللي من هنايا، هذا الكوموند اللي خدمت معكم قبل. دونك حتى هي غادي نديرها مع الطلبيه الاخرى. هذه الكماله ديال 3 كيلو درتها هنايا وبقات ليا.
البنات، وكنسد بهاد البواطات كيكون فيهم هاد الجلده باش ما يدخلش ليه الهواء، باش يحافظ على الصابلي، يعني يبقى فيه نفس القرمشه. خرج الهواء عاد كنسد البواطه. دابا من بعد ما كملت هاد الصابلي بغيت ليا غادي نخدم ان شاء الله. دابا مشيت ارتحيت شويه حيت راه كيعيط ليا بصراحه. دابا غادي ان شاء الله نخدم الفينيسيون ديالو. دونك خديت هاد البواطه بعدا، خديت هاد الليمون هادو. دونك شي حاجه نخدمها بهاد الليمون، شي حاجه نخدمها بليمون وحدين اخرين. خديت هاد المضوى هذا كيف كتشوفوا جاي على هاد الشكل. عندي هذا عندي هاد القلب، عندي هاد الكاري هذا. دابا غادي ندوز بالشوكولاط ان شاء الله. غادي ندوز الشوكولاط ابيض والشوكولاط كحل، وغادي نرجع معكم باش نخدم معكم الشوكولا الطريقه كيفاش كنخدم. هانتوما البنات من بعد ما ذوبت الشوكولاط كيف كتشوفوا غادي نخلي لكم الرابط ديال هاد الشوكولاط كيفاش كندوبو. كنديرش حمام مائي، كنديرو هكذا غير في الكاسرول وكندوبو. عندي هنايا الشوكولاط كحل كيف كتشوفوا. غادي ندير هاد القراي هادو هما اللي كيساعدوني دائما كنخدم بهم. بسم الله. صافي البنات هكذا خدموا بهم سيمانه وغسلوهم. بقاو كديروهم في الثلاجه قبل ما تغسلوهم، يعني ديروهم في واحد البلاستيك هكذا ديال الكونجيلاتور باش ما يدخلش ليهم الهواء. وهكذا اللي كيخدم بهم يوميا يدفع يكمل هكذا واحد السيمانه صافي يحيد داك الشوكولاط اللي فيهم، ما تخليوش يبقى. دونك كيبقى غير داك اللي في الجناب. غنوريكم شي نهار كيفاش يعني كنغسلهم، كيفاش كنحيد منهم الشوكولا. اما هاد الليله كان كثير راني كنرجعو كنحيدو كنديرو في الكاسرول، ما تخليوش فيهم حيت غادي يمحنكم باش تحيدوه. ندير هنا هاد الشوكولا اسود. كتشوفوا الطريقه ناجحه ديال تدوير الشوكولا، راه كيجي ليس كيف كتشوف. هاد القلب هذا غادي ندير ليه البافو. هذا غندير البافو غنرشو هكذا هاد الجوانب. رشيشات خفاف وصافي. بغا يديرو كتير اولا اللي بغا يدير غير جهه وحده، مثلا يدير غير النص ديال القلب، دونك كيبقى اختياري. دونك هاد لي موديل هادو اللي كنخدم السيده هي اللي عزلاتهم. هاد البافو اللي كيبقى لكم الفوق يعني باش ملي تخويو الشوكولاط ما يبقاش يعني كيضيع لكم، حتى هو نزلوه هكذا في الموتيف هكذا. ملي كديروا هكذا راه كيدخل لداخل. يعني نتوما ما تحركوش هاد الموتيف، ما تحركوش باش يبقى مقاد فيه كيف صايبتوه. بسم الله صافي. وكنبدا خدامه هكذا كيف كتشوفوا. غادي نسرع عليكم المراحل ديال هذا التعمر ديال الشوكولاط باش تشوفوني كيفاش كنعمر. غادي نخدم ونسرع عليكم هاد المراحل هادو.
البنات من بعد ما نكمل هاد الكميه اللي عندي كامله غادي نديرها في الكونجيلاتور، وغادي نعاود مازال ندوب الشوكولات حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله. انا كنخدم وكنحسب يعني عارفه كل شكل غادي ندير فيه نص كيلو، يعني عارفه كل نص كيلو تقريبا عندي ديك 34 حبه تقريبا في كل نص كيلو. دونك غادي نبدا كنديرهم في الثلاجه ان شاء الله تيتجمدوا ليا ونرجع معكم. من بعد ما تجمد ليا هاد الشوكولا هذا درت هاد البواطه هادي راني كنخوي فيها، نجمع فيها الشوكولا كامل اللي عندي، كضغطوا شويه هكذا الوسط باش تحيد بسهوله. كتشوفوا كيجي على هاد الشكل، كيجي غزال هاد الشكل، كيجي راقي وغزال. المربع هذا دونك هذا بلا ما تضغطوا راه كيتحيد بسهوله كيف كتشوفوا. هذا غنخدم ليه واحد الكلاصاج ميغوار، غادي نخدم معكم، غندير فيديو خاص عليه. ديجا حاطه فيديو ديال كلاصاج ميغوار بالفريز، دونك دابا غنديرو بالحامض، غادي حتى هو نحط لكم فيديو ديالو خاص عليه اللي غادي نفيني به هذا الصابلي هذا. بالنسبه لهذا المدور هو نضغطو هكذا الوسط باش كيتحيد بسهوله. نتوما كيف كتشوفوا كيجي بريون هاد الشوكولا هذا. الاحسن انكم ما ديروش سخون بزاف، دونك ملي كتذوبيه كتديريه في القرعه اون فوا ملي كتخويه كتخليه واحد شويه هنايا فوق هكذا فوق من سطح العمل، عاد كتدخليه الفريغو، يعني ما تكونش سخون مباشره تدخليه الفريغو اولا الثلاجه لتحت، نخليه واحد شويه كيف شفتوا حتى كملت كلشي. عاد بديت كنهز وكندير في الثلاجه كيف كتشوفوا راه كيجي لامع كيف كتشوفوا. دونك غنجمع هاد الشوكولا ديالي هنايا، غادي ملي غنسالي غنعزل هاد الكحل على البيض، غندير هنايا البابي الومنيوم بيناتهم. دونك غنجمع كلشي الشوكولا هنا في هاد البواطه باش غدا ان شاء الله غادي نبدا نخدم به. ما غاديش نخدم اليوم حيت صافي فات الحال، انا عييت شويه، دونك بركه حتى لغدا ان شاء الله. كيف كتشوفوا هاد الشكل هذا ديال الورقه حتى هو كيجي رائع. صافي كملت الشوكولا اللي خاصني هي هذه كملتها، غادي ندير ليه حتى هو واحد السلوفان، غادي ندير بيناتهم هكذا بابي الومنيوم، نحط هكذا نثقل باش ما يرجعش ليه بهذا الشكل صافي، وندير ليه السلوفان وغادي نديرو في الثلاجه لتحت باش غدا ان شاء الله ندير الفينيسيون. دابا غير بغيت نسهل عليا الخدمه، اليوم كملت الشوكولات، غدا غادي نحمر كاوكاو ان شاء الله. كاوكاو كنديرو على عافيه مهيله على 160 درجه، كنخليه يتحمر على خاطر مره كنحركو صافي. غادي نوريكم كيفاش غنفيني ان شاء الله 3 كيلو ديال الحلوى اللي عندي. الصباح نتلاقاو. دابا غادي نفيني معكم الصابلي، غنبداو بسم الله على بركه الله. عندي هنا الشوكولاط مذوب، غنبدا معكم هذا هو الاول باش ما يتجمدش ليا الشوكولاط. اوبس، ناخذ واحد الفرشيطه هكذا نغطي الشوكولاط هكذا صافي، نحيد الزوائد على هذا الشكل صافي، ونحطوه هكذا حتى ينشف ليا. بالنسبه للشوكولاط خليوه في كاسرونه، يعني ملي تكونوا خدامين باش ملي يتجمد لكم الشوكولاط تعاودوا تذوبوه. غادي نحتاج هذا الشوكولا هذا اللي خدمته معكم، غادي ندير ليه اللون النحاسي، ندير غير شويه من الفوق وصافي هكذا، يعني غيبقى يبان حتى الكحل. ما نديرش الشيشه باش ما يوليش كله هكذا نحاسي، يعني كيبقى يبان الكحل مع الفضي، الكحل مع النحاسي. دونك غادي نحطها هكذا مايله
تجي على هذا الشكل. هذا بالنسبه للشكل الاول، غادي نخليه حتى غادي ينشف ليا. غادي نخدم معكم دابا الشكل الثاني ديال الصابلي. حدايا هاد الشوكولا نخدم معكم هاد المضوى هذا. غادي ندهن الصابلي ديالي بالناباج مع الجليكوز. كندير معلقه ديال الناباج مع 2 معالق ديال الجليكوز، كنطيبهم ما حتى شي حاجه. ديري معاهم النكهه اللي بغيتي. انا دايره هنا النكهه ديال الليمون. غنحط هاد الشوكولا في الوسط هكذا، وغادي نعمر بفخوي كونفي هكذا في الالوان. غير كنخلطو هكذا صافي، وكنحطو هكذا في الوسط. كيجي على هذا الشكل. بالنسبه للشكل الثاني كيبقى ساهل وبسيط. بالنسبه للشكل الثالث اللي هو هذا الهلال هذا، خدمت معكم الشوكولا ديالو، دونك حتى هو غادي ندهنو. غادي ندير الشوكولا وغادي نعمرو بهذا الكلاصاج ميغوار اللي خدمت معكم. ما خدمتوش معكم دوكا، خدمته في نفس النهار اللي خدمت فيه هاد الحلوه. مي غادي ان شاء الله نحطو لكم في الفيديو اللي من وراء هاد الفيديو. غنحط هاد الفيديو والغد لي غادي نحط لكم هاد الكلاصاج هذا. خدمت معكم هذا، درت لي فيديو خاص به، هو اللي درت فيه هاد الكلاصاج بجوج هادو. درت هذا ديال الفريز ودرت ديال الحامض. انا عزلته على الفيديو باش ما يجيش الفيديو طويل. كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. الناس كنحط حدايا انيه بحال هذه فيها الماء دافي، كنخلي فيها القرعه بحال هكذا باش كتبقى ليا هكذا نقدر نخدم بها سائله، حيت ملي كينشف ملي كيبرد راه كيتجمد كيف قلت لكم. دونك هذا الشكل الثالث. غادي نخدم رابع اللي هو المربع. دونك حتى هو غندهنو هكذا بالناباج مع الجليكوز. ندير بيه هاد الشوكولا في الوسط. غادي ناخذ هاد الكلاصاج ديال الحامض، غادي نقاد شويه هذا باش يجي مقاد. غادي ناخذ هاد الكلاصاج هكذا نعمرو كيجي المذاق ديالو غزال البنات. هاد الكلاصاج هذا لا الفريز ولا الحامض، حتى الليمون كيجي زوين. غادي ناخذ هاد الشوكولا وولي هكذا في الكراميل، اللون ديال الكراميل صافي. وغادي نوضعو هكذا. هذا فيه الالوان بزاف، فيه الفريز فيه الشوكولا. هاد بالنسبه لهاد هاد الشوكولا وولي. دونك كيجي على هاد الشكل كيف كتشوفوا. نخدم معكم الشكل الاخير من القلب. راني ما خدمتوش معكم، انا ديجا حاطه في واحد الفيديو ما خليتش حبه اللي غنخدم معكم. مره اخرى ان شاء الله نخدموا معكم شي فيديو اخر. مي انا ديجا خادمه معكم هذاك القلب. غادي ننزل هكذا لا باتا سكر البيضاء والغوز. دونك اللون كيبقى السيده هي اللي كتختارو. بالنسبه لهذا الشكل هذا غنحتاج، هذا هو اللي طبعت فيه هذا المضوى واللي طبعت به هذا الصابلي مدور هذا، وهاد الجهه هذه هي اللي غنخدم بها لا باتا سكر. غندير غير شويه صافي باش غادي نطبع غير حبه وحده. مي انا كملت لا كوموند كامله. غادي ناخذ هاد شنو سميتو هاد المدلك هذا على هاد الشكل. دونك هذا كيكون بزاف ديال الزواقات كتعمل لك الشكل اللي بغيتي. غادي ننزل هكذا كيف كتشوفوا كتولي هاد الطبعه هذه. نتمنى انها تكون واضحه. نقربها لكم باش تشوفوها تكون على هاد الشكل كيف كتشوف. كيجي الشكل ديالها زوين هاد الطبعه هذه. غادي ناخذ هاد الجهه هذه غادي نطبع هكذا. هذه كتقطع لكم بالجوج هاد الرشمه هذه صافي. غادي ناخذ هاد الوريدات هادو عندي هذه
كاينه الصغيره وكاينه الكبيره. دونك غناخد الصغيره حتى غندير الطابع هذا الصغير. الا درتو الكبيره الموين ديال هذه خذوا اللي كبار من هذه. غادي نطبع الغوز. دونك غادي ناخد الغوز هكذا نضغط. دونك انا غنخدم غير وحده، غير نخدم معكم هاد الجوج باش تشوفوا. صافي كنضغط هكذا وناخد من البيضه نديرها هكذا الوسط كيف كتشوفوا. غادي ناخد رقيق في الفضي اولا الدوري على حسب اللي بغيتو. صافي انا كل مره شنو كندير، غادي ندير رقيقه هنايا في الوسط. الاحسن انكم تصايبوها هنا عاد تخدموا بها، يعني ما تخدموهاش في الصابلي حتى غادي تهرس لكم الصابلي. انا كندير هكذا الكميه كامله اللي غتخصني وكنبقى نحط في واحد البلاطو حتى كنكمل كلشي، عاد كنبدا نلصق هكذا في الصابلي. ناخذ هنا كاوكاو كونكاسي. صافي غادي نهز هاد لاباط السكر نديرها هنا في الجنب. هذا الصابلي هذا سميتو التحدي كيف كتشوفوا. كنقادو هكذا وهاد ليسباس هذا كندير فيه كاوكاو كونكاسي معمر مزيان ونخويه هكذا. صافي ونقاد هاد الجوانب باش كيجي الصابلي ديالي مفيني كيف كتشوفوا على هاد الشكل. كيجي رائع البنات هاد الشكل هذا. غادي نوريكم الشكل النهائي ديال لا كوموند اللي خدمت ان شاء الله. انا كملتها غادي نوريها لكم دابا ان شاء الله. هانتوما البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الطلبيه ديالي كيف كتشوفوا. بالنسبه ل 3 كيلو هي هذه. اهم هذه يلاه خدمتها ديال واحد السيده ديجا خدمت معكم فينيسيون ديال هذا في الفيديو اللي قبل من هذا. بالنسبه للثمن البنات ديال هذا الصابلي هذا كيبقى ب 80 درهم الكيلو. هاد الاشكال كاملين كيبقاو ب 80 درهم الكيلو. بالنسبه للبنات لهاد الكلاصاج هذا راه ما كيسيحش. اوبس كيف كتشوفوا معايا راه ما كيسيحش. هانتوما البنات يعني ما كيلصقش في الايد بالماء، يعني راه ناجح 100%. غدا ان شاء الله غادي نلوح لكم الفيديو ديال هذا الكلاصاج هذا كيفاش كيتخدم باش ما يسيحش. كيف كتشوفوا كيجي رائع وراقي في المنظر، حتى المذاق ديالو البنات راه غزال صراحه. هادو هما الشكيلات اللي خدمت معكم بالنسبه لهذا كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.